لا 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 لا. فوزي موزي بعد كتير، فوزي موزي تعبت بعد كتير. توتي بعد كتير، بس يلا نروح عند الملك الروماني عشان انا اصير نائب الملكي. وانا اربح الجائزة الكبرى. يلا امشي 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 اوف امشي امشي، يلا يلا تعبت. امشي يلا. فوزي موزي خلص تعبت. يلا وصلنا. فوزي موزي خلص تعبت. تعبت فوزي موزي. والله الطريق شكله بعيد يا توتي خيته. تعبت فوزي موزي خلص، مش قادرة فوزي موزي خلص. مالك قومي في ايه؟ العب فوزي خلاص تعبان. ايه عني قومي. فوزي موزي مش قادرة امشي خلاص. فكر يا فوزي موزي، ساعدنا. فكر انا شو افكر فكر شو نعمل. احنا شو لوين؟ نروح عند الملك الرماني. طب خليني افكر. ها اها. انا بعمل توصيلي، بعمل بايدي هيك وبيجي حدا بوصلنا وباخذنا عند الملك الرماني. يلا زيحي شوي، زيحي اعمل توصيلي بركي حدا يوصلنا لهناك. يلا جي تعمل زيي. توصيلي شو بالضبط. هولو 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 مش ظابط فوزي موزي. فكر فوزي موزي، فكر. طيب فهمت فكر فوزي موزي، فكر. فهمت فكر فوزي موزي. خليني افكر. اها اي شو يعني هاي؟ اي حمار؟ انا حمار؟ انا فوزي موزي. حمار؟ انا حمار. كمالك عم بقول لك اركب على ظهري زي الحمار، انا بكون الحمار تبعك. يلا اركبي، يلا نروح الملك الروماني. اركبي حمار. يلا اعمل ديو ديو يا حمار. ديو حمار. ديو حمار. ديو يا حمار. ديو لك فوزي موزي، مالك تعبت الطريق هذا طويلة. فوزي موزي مالك، شو صابك فوزي موزي؟ طلع عالديب عادي، احنا فوزي موزي. تعبت خيط. يلا اسا دورك. يلا تعالي يلا. فوزي موزي دوري. اطلع فوزي موزي شو دوري؟ فوزي موزي انا اطلع ايوه. فوزي لا فوزي موزي مش منيحة. فوزي موزي طلع انا مصغري وطلع انت مكبرة. فوزي موزي مش منيحة الخطة. فكر فوزي موزي، فكر. كيف نروح الملك الروماني؟ كيف؟ فكر فوزي موزي. طيب اها. تهقليش هم توتي، نروح عند الملك الروماني. علي ياني جاي. شو هذا الحين استفدتوه؟ موضوع عند الملك الرماني على الطريق بطولها. ها هذا فوزي موزي. شو هذا فوزي موزي؟ هذا اوتومبيل اخر موديل خيته. هذا فوزي موزي. الملشين. حطي لي توست. حطي لي مي للقهوة. طيب شو كان جوا متذكر؟ فتحان. انتوا كمان حابين تلبسوا زيي؟ كل عليكم نزلوا تطبيق غرفة ونص. مكملين. خبزتين. اي اطلعي هون، اقعدي. يلا عند الملك الروماني. زيح زيح حرام زيح.
كمان مرة فوزي موزي توتي. أنا ملكي. أنا فوزي موزي ظبط لك. ايه ابو حبسه، ابو حبسه اكلنا حبسه. يما مرحبا عمي يا ابو حبسه. مع انك انت مش عمي يعني، بس مرحبا. أهلين. شو عملنا عمي يا بحبسي؟ شو عملنا؟ ماشيين بنص الشارع، لازم تمشوا على الخط المعد لهاي الآلات. بعدين وصلتني إخبارية إنه في سيارة عم تتهبل بالشارع وماشي بسرعة وممكن تودر حياتكم. علشان هيك لازم تمشوا على الخط المعد لإلكم. شكرا كثير عمي يا ابو حبسه. سلم على اولادك المحابيس. باي باي. عند الملك الرماني. يلا ملك الرماني. عارفة قديش السرعة المسموحة بهذا الشارع؟ اكيد عارفه. ملكي. انا السرعة المسموحة هي 50. طيب وحضرتك عارفة وانت حضرتك ماشي 150. شاطرة. طيب انزل من السيارة. لا بس انا ملكي. عم بقول انزلي من السيارة. بس من السيارة انزلي. قلت لي ليكي. اذا بتكوني ملكي بس بالسجن، هناك في مملكة بتصيري ملكي هناك. امشي. يا هالبطيخه صاحبتنا. شو بتسوي هون؟ بطيخه انا مستعجل عشان اروح عند الملك الرماني عشان انا اصير نائب الملكي. وانا احصل على الجائزه الكبرى. بس انتبهي بطيخه، هناك في سياره عم تتهبل وبتمشي بخطوره شمال يمين. يلا لك يا بطيخه. حبيتوا الست بندورة؟ جد شكري. شوفوا مين جوزها قريبا على قناة فوزي موزي توتي شخصية جديدة. اكتبوا لنا مين بتفكروا جوزها للست بندورة بعد الحزين. أول حرف منه F.